السلام عليكم يا شباب. معاكم الدكتور نادي ابراهيم محمد. النهارده ان شاء الله هنتكلم عن treatment of mutilated tooth او restoration of badly broken down teeth او bare retained restoration. في الميوتيليتد توث بتشوفوا الشكل اللي قدامكم دوت. كمية التوث ستراكشر اللي موجودة قليلة جدا، وانت لما تقعد تفكر فيها طب انا هعمل ايه، هل هي واصلة اندو ولا مش معمولة اندو. والحالات دي بتيجي كتير جدا في العيادة خاصة هنا في مصر، ان البيشن يجي لك بعد ما السنة تكون اتدمرت تماما وهو مش فاكر حتى فيها معمول فيها حشو عصب ولا مش معمول. الوضع قدامك، الدنيا متبهدلة جامد، الدنيا بادلي ديكيد، فبتبدأ تفكر. البادلي بروكن داون تيث او الميوتوليتد توث هي التوث ستراكشر اللي حصل فيها ويكنس وبادلي بروكن لدرجة وصلت ان كمية التوث ستراكشر اللي موجودة اقل بكتير جدا جدا من كمية التوث ستراكشر اللي فقدت، وهي ممكن تبقى فايتال يعني ما فيهاش بالب انفولفمنت، وممكن تبقى نون فايتال وسواء معمول لها روت كانال تريتمنت او ما تعمل لهاش روت كانال تريتمنت. ومن هنا هتيجي تقسم تريتمنت اوف ميوتيليتد توث. طبعا بنبدا نقسم الميوتيليتد توث او البادلي بروكن داون توث، هي فايتال ولا نون فايتال. في حاله لما بتكون فايتال هل هي اكسبوزد ولا نون اكسبوزد. نون اكسبوزد وبادلي ديكي ميوتيليتد توث، يبقى في الحاله دي انا هعمل كونفنشنال كافيتي ريستوريشن وهشوف الكافيتي بتاعي. لو هو ديب هعمل indirect bulb capping او direct bulb capping according to الكيس اللي قدامي. طب حصل بالب اكسبوجر، هل البالب اكسبوجر ده تروماتيك يعني انا اللي عملته وانا شغال والدنيا ساوند حواليا والدنتين ساوند، وفي الحاله دي هعمل دايركت بالب كابنج واشوف الاخبار بعد كده ان شاء الله هتستجيب وتبقى كويسه ولا في مشكله فيها. ولا باثولوجيكال بالب اكسبوجر. باثولوجيكال بالب اكسبوجر يعني هي الحاله اوريدي من الكيرز واصله للبالب، ففي الحاله دي انا هعمل روت كانال تريتمنت ومش هعمل دايركت بالب كابنج. طب هي مش فايتال، هي نون فايتال. نون فايتال هبدا ابص قبل ما اعمل الريستوراتيف ماتيريال بتاعتي على الروت كانال تريتمنت، هل هي معمول لها روت كانال تريتمنت ولا لسه هيتعمل لها البالب نكروتيك وهيتعمل لها روت كانال تريتمنت. طيب كان معمول لها روت كانال تريتمنت، هل الروت كانال تريتمنت كويس جدا وفي الحاله دي انا مش محتاج اعمل حاجه الا الريستوراتيف ماتيريال بتاعتي، ولا الروت كانال تريتمنت في فيلير والمفروض هعمل ري فيلنج للروت كانال تريتمنت وبعد كده هعمل الريستوراتيف. cause of mutilation number 1 long standing kids. الفاكتور اللي ممكن تخلي الدنتال كيرز بروجريس تزيد معايا لو البيشنت ده عنده انامل هايبوبليزيا او عنده انامل هايبوكالسيفيكيشن. الانامل هايبوبليزيا يعني انتوا فاكرين ان هي السبب بتاعها ان حصل انجري للاميلوبلاست وهي بتعمل الماتريكس بتاع الانامل، فبيدينا الانامل هايبوبليزيا. الانجري اللي حصل للاميلوبلاست ده ممكن يكون نتيجه سيستميك ديزيز او فيتامين ديفيشنسي او لوكال انفكشن. نفس الاسباب دي لو حصلت للاميلوبلاست وحصل انجري الاميلوبلاست او افكت على الاميلوبلاست وهي بتعمل المينراليزيشن او الكالسيفيكيشن للانامل او للماتريكس، يعمل حاجه تانية اسمها انامل هايبوكالسيفيكيشن. برضو من ضمن الحاجات اللي بتخلي الدنتال كيرز
بيزيد معايا والسنه تتحول لبادلي بروكن داون توث لو البيشنت ده ويز باد اورال هيجين وعنده كيرس كتير جدا، وبرضه في نفس الوقت هو ما بيهتمش بالاورال هيجين وبياكل كمان سويت او ستيكي فود كتير جدا، فده يعمل لي الحاجه الثانيه تروماتيك فراكشر. ممكن يكون نتيجه اكسيدنت او باسكل فول، او ان هو حصل ان هو على وشه، او حصل ان هو بياكل حاجه ناشفه جامده جدا فعملت ممكن الفراكشر في التو ستراكشر. من ضمن الحاجات التانية ان هو ريكارنت كيرنس ممكن يؤدي ان السن تو ستراكشر يحصل لها ميوتيليشن، خاصة لو انت كنت عملت شلت الفيلينج ده قبل كده وحصل ريكارنت كيرنس حواليه وشلته المرة التانية او التالتة، كل ده بيؤدي ان التو ستراكشر نفسها اصبحت ميوتيليتد واصبحت بادلي بروكن. Characters of mutilated tooth. Mutilated tooth characterized by partial or complete loss of cusp, one cusp or three or four cusps, loss of marginal ridge, loss of axial line angle. الكراون روت ريشيو اصبح نيجاتيف، المفروض النورمال بتاعي من 1 ل3، لا ده اتأثر كتير جدا. برضو partial او complete loss الكراون روت جانكشن نفسها، او حصل مالتيبل كراك في التو ستراكشر نفسها. وطبعا مالتيبل كراك يعني اي لمسه في التو ستراكشر في الكراك ده بيؤدي ان السنه بيحصل لها فراكشر بسهوله. السيكونس بتاع الميتوليشن، او ايه المشكله معايا في الميتوليتد توث او البادلي بروكن داون توث. اول حاجه الجزء اللي باقي من التو ستراكشر دوت الريتنشن والريزيستنس فورم بتوعي اللي احنا خدناهم في الفاندامنتال هيبداوا يقلوا بصوره كبيره جدا جدا، لان انا ببدا ادور ازاي هجيب ريتنشن في الجزء اللي باقي من التو ستراكشر، وازاي اعمل ريزيستنس واحافظ على التو ستراكشر ان ما يحصلهاش فراكشر ولا الرستوراتيف ماتيريال يحصل لهم فراكشر من خلال الريزيستنس فورم اللي انا هعمله في الجزء اللي باقي من التو ستراكشر. اللي بيقلقني برضو ان هو انا قلقان جدا على البلب وعايز احافظ على البرودنشيوم وعايز احافظ على الاستيتيك. كل الحاجات دي مخلياني وانا بتعامل مع الميوتيليتد توث او البادلي بروكن داون توث احط كل الحاجات دي في اعتبار بتاعي. البلب احافظ عليه ان هو فايتال، احافظ على البرودنشيوم نفسه، الاستيتيك بتاعي، التو ستراكشر هتظل موجوده في المكان بتاعها ما يحصلهاش ديسلوجمنت، ما يحصلش فراكشر للجزء اللي باقي سواء للتو ستراكشر او للرستوراتيف ماتيريال بتاعتي. الحاجه الاخيره ان هو البادل بروكن داون توث اغلب الحالات بتاعتها لو البيشنت سابها فتره طويله جدا بيحصل دريفتنج للنيبرنج او الادجيسنت توث عليها، واحيانا في بعض الحالات بيحصل اوفر ايربشن كمان من الاوبوزنج ليها، وده بيعمل كومبليكيتد للرستوراتيف ماتيريال بتاعتي وبيقلل لي البروجنوز. الفاكتور افكتنج ريستوريشن اوف ميوتيليتد توث نمبر 1 الريزيستنت والريتنشن فورم اللي انا هعملهم في الجزء اللي باقي من التو ستراكشر. نمبر 2 الفيتاليتي بتاعت البلب وازاي احافظ عليها. نمبر 3 الاوكلوجن نفسه والفورس اللي نازله من فوق عليا هتاثر معايا فعلا. الاستيتيك اللي انا محتاجه قد ايه. الايكونوميك فاكتور البيشنت ده هي في البرايس هيقدر يدفع معايا الرقم اللي انا هقوله، واقدر اعمل اللي واقدر اعمل حاجات سيراميك ولا لا. الايج والهيلث بتاع البيشنت ده ليه دور كبير جدا جدا معايا. هل الايج البيشنت ده اولد ايج والتو ستراكشر دي اصبحت يعني مش استراتيجيك ان انا احافظ عليها. الرول بتاع التو ستراكشر في الاوفر اول تريتمنت بلان، هل التو ستراكشر دي لا دي مهمه جدا ومحتاجها عشان هي هتشيل معايا بريدج، او محتاجها عشان انا في البارشل هركب عليها ولما تبقى موجوده لو حطيت عليها مشبك هتسند معايا البروسيس بتاعتي، ولا التو ستراكشر اللي موجوده دياتي مالهاش اي اهميه بالنسبه لي والمفروض ان انا هشيلها ومش محتاجها، وممكن يبقى من ضمن البلان بتاع التريتمنت بتاع ان انا اعمل اكستراكشن ليها خالص. هل هعرف اعمل ايزوليشن للرستوراتيف ماتيريال بتاعتي لو انا محتاج استيتيك ليها للجزء الباقي ده ولا لا. كل الحاجات دي تاثر معايا. في التريتمنت بتاع الكافيتي بتاع الميوتيليتد توث او البادلي بروكن داون توث، اول تفكير ليا ان انا اعمل كافيتي بريشن بتاعي العادي خالص، وان انا افكر في الدايركت ريستوريشن بتاعتي. ده البيست لاين في التريتمنت بتاعي. طيب لو الطريقه دي مش هتعمل لي ريتنشن كويس ومش هتعمل لي ريزيستنت كويس للتو ستراكشر، ابدا افكر السكند تشويس بتاعي ان انا احط بينز واحط ريستوراتيف ماتيريال بتاعتي، وهنقول البينز وانواعها وطريقه الاستخدام بتاعها ان شاء الله
دلوقتي باذن الله يا رب. طيب البنز برضو مش هتبقى مرضيه بالنسبه لي، ابدا افكر في التفكير الثالث ان انا اعمل اللي هي عيب اللي ان هي مور ديستراكتيف للتو ستراكشر، ولكن في بعض الحالات انا بضطر ان انا اعمل اللي مور ديستراكتيف. ليه؟ لان انا هضطر ان انا اعمل ليها باس اوف انسيرشن معين في الامبريشن للامبريشن ماتيريال بتاعتي عشان تسجل كل حاجه، وللريستوراتيف ماتيريال بتاعتي. وعيبها برضو ان هي تحتاج سكند فيزيت، وعيبها ان هي مور كوست ومور برايس على البيشن وعلى الدنتست. ولكن في بعض الحالات احتاج ان انا اعمل اللي في الميوتيليتد توث. رابع تفكير ان انا ممكن اعمل حاله كراون، لان لو هي ام او دي من الناحيتين وبادلي بروكون وفي قصبه او اتنين او تلاته ممكن افكر ان انا اعمل كراون. عيب برضو الكراون ان هو مور ريدكشن للتوث ستراكشر. مشاكل احيانا بتقابلني في الكراون ان هو الكراون لينسنج او الاوكلوزو جنجفال هايس بيبقى صغير جدا جدا، وعشان اكبره اضطر ان انا اعمل جنجفوكتومي عشان اجيب ريتنشن، ولكن عيبه ان هو مور ديستراكتيف للبرودونشيوم نفسه. في بعض الحالات اضطر انا كراجل ريستوراتيف اضطر ان انا اعمل روت كانال تريتمنت واعمل بوست كمان عشان الريستوراتيف ماتيريال بتاعتي تمسك. يعني اضطر ان انا افقد الفيتاليتي بتاع التو ستراكشر في مقابل ان انا اجيب ريتنشن للريستوراتيف ماتيريال بتاعتي وان انا اركب بوست. ولكن برضو من ضمن المشاكل اللي ممكن تقابلني ان البوست ممكن يعمل فراكشر للروت لو انا ما حطيتوش بطريقه كويسه، وهنقول انواع البوست وطريقه استخدامها والمفروض الرولز بتاعتي في استخدام البوست ان شاء الله. اخر تفكير ليا ان انا ممكن افكر ليه في الميوتيليتد توث ان انا اعمل اكستراكشن، لو ان انا هعمل بريدج او ان انا البيشن اصلا مركب ريموفال بروسيتك والسنه بادلي ديكاي وفيها موبيليتي وكاروستراتيف ماتيريال مش هينفع يتحط فيها، فابدا افكر ان انا اعمل اكستراكشن في التوث ستراكشر. دلوقتي هنتكلم عن الميوتيليتد توث في حاله لو هي فايتال توث ما فيهاش بالب انفولفمنت، وان شاء الله بعد ما نخلصها ونخلص كلام عنها هنبدا نتكلم على البادلي بروكن داون توث اللي هي نون فايتال توث او فيها بالب انفولفمنت. الميوتيليتد توث في حاله نو بالب انفولفمنت ممكن نعملها ريستوريشن بكذا طريقه. لا اما ان انا هعمل دايركت ريستوريشن سواء امالجم ريستوراتيف ماتيريال او كومبوزيت ريستوراتيف ماتيريال او جلاس ايونومر اكوردنج تو الكيس اللي قدامي، او ان انا هعمل اندايركت ريستوريشن سواء اللي او اولي او ان انا هعمل فول كفرج ليها. هي مشكله اللي هي موتيليتد توث نو بالب انفولفمنت ان هي ريزيستنت وريتنشن فورم بتاعهم صعب جدا، لان في جزء كبير من التو ستراكشر مش موجود معايا، وهنبدا نقول واحده واحده وهنعالجها ازاي ان شاء الله دلوقتي. طيب انا دلوقتي هعمل كافيتي بريبريشن، والرولز بتاعتي اللي انا همشي عليها ابدا اول حاجه اشيل كل الكيرياز وكل الاندرمان انامل، وكلنا طبعا عارفين يعني ايه كلمه اندرمان انامل. اندرمان انامل يعني انامل نوت سبورتنج باي دنتين او سبورتنج باي كيرياز دنتين، يبقى بنسميه اندرمان انامل، وده كله لازم يتشال. وعارفين طبعا سنه رابعه دلوقتي عارفين ان احنا في حاله واحده بس بنسيب فيها الاندرمان انامل اللي هي كلاس 3 في الانتيرور تيس، والهدف بتاعنا ان احنا بنسيبه عشان الاستيتيك، ده اول حاجه. الحاجه التانية بنسيبه عشان خاطر مفيش فرصه هتنزل عليها تكسره، ففي الحاله دي بسيبه الاندرمان انامل. ولكن في كل حالات الكيرز انا كراجل اوبرتيف بشيل الاندرمان انامل. تاني حاجه الاوت لاين فورم بتاع الكافيتي المفروض اكستندد انتو سموث ساوند انامل اند دنتين، والنقطه دي هنقف عندها. في حاجة عندنا اسمها affected و infected dentin، وايه الفرق بين الاتنين؟ الافكتد دنتين ده بيبقى soft demineralized dentin not invaded by bacteria، يعني ما فيهوش بكتيريا خالص. هو كل الفكرة ان البكتيريا بعتت الاسيد في المكان ده كسر الدنتين وخلاها سوفت، ولكن هي لسه ما وصلتش لللاير دي. الافكتد دنتين ده انا ما بشيلوش لانه بيبقى الكولاجين اللي فيه يقدر يحصل له ريمينراليزيشن، وفي الحاله دي انا بسيب الافكتد دنتين. الانفكتد دنتين ده بيبقى سوفت برضو، ويبقى دايما الاوتر لاير بتاع الكيرياز، ويبقى كونتامينيتد مع بكتيريا، والشرط ويفضل ان انا اشيله.
لو انتوا بصيتوا في الصورة اللي قدامنا، آه الطبقة اللي هي لونها ابيض ده انفكتد دنتين، وده دايما بيبقى على السيرفس نفسه بتاع الكيرز، وده انا لازم اشيله لان ده بيبقى عبارة عن كونتامينيشن باي ويز بكتيريا، فلازم اشيله. الطبقة التانية اللي هي لونها اصفر ده افكتد، وده بيبقى البكتيريا نفسها بعد تلاست في المنطقة دي وكسر. هو انا بيني وبينكم بالنيك اي انا ما بشوفش ان ده افكتد ولا افكتد، ولكن بشوفه بس بالاستين. بس مطلوب من سيادتك ان انت تعرف انه في انفكتد دنتين وافكتد دنتين، والافكتد دنتين انا بسيبه ان انا عشان ابقى كونزرفتيف هتو ستراكشر، ولكن الانفكتد انا لازم بشيله. بالنسبة لحالات اللي هي الديب كافيتي، وانا هبدأ اشيل الكيرز في منطقة ديب دي وخايف ان هو يحصل اكسبوجر، بشيل الكيرز بطريقتين. لا اما في الطريقة الاولى لو هو الديكي ده سوفت، وده اغلب الحالات دي بتبقى دايما اكيوت، بستخدم هاند انسترومنت. الهاند انسترومنت زي الاسكافيتور، كلكم عارفين دلوقتي وانت شغال بالاسكافيتور. ففي حالة دي هشتغل باسكافيتور واشيل الكيرز. الدايركشن بتاعي وانا بشيل الكيرز بالاسكافيتور بيكون باراليل تو ريسيشنال لاين، واكيد كلكم فاكرين كلمة ريسيشنال لاين. ريسيشنال لاين ده عبارة عن خط تخيلي على اساسه بيحصل ريسيشن للبلب توورد الايبكس، وبشيل بارل تو ريسيشن لاين عشان اتفادى انه يحصل بالب اكسبوجر، لان انا لو شلت بريبنديكولار تو ريسيشن لاين يبقى بسهوله جدا هعمل اكسبوجر. ولما باجي اشيل الكيرز ببدا دايما من البريفرال بتاع الكافيتي وامشي ناحيه السنترال، ما ابداش من السنترال ناحيه البريفري. ليه؟ لان انا لو بدات من السنترال يبقى انا نازل باقوى ضغط عندي بسهوله جدا هعمل اكسبوجر، ولكن لما ببدا بالبريفري بتاع الكافيتي وامشي ناحيه السنترال ببدا افقد البريشر بتاعي لحد ما اوصل لحد السنترال، وبالطريقه دي مش هيحصل اكسبوجر معايا بسهوله. ده في حاله لو الديكي سوفت. لو الكيرز ده او الديكي في الميتريتور توز ده وانا ديب قوي وهارد، في الحاله ديت اغلب حالات الكيرز ده بيبقى كرونيك، ويفضل ان انا ما استخدمش اسكافيتور، لان الاسكافيتور مش هيبقى كافي ان هو يشيل معايا كل الكيرز. فاستخدم روتاري انسترومنت، ولما استخدم روتاري انسترومنت هستخدم لارج راوند بير، ويفضل يكون ضل ليه؟ عشان ما يجريش مني بسهوله. ولارج ليه؟ لان هو لو الراوند بير ده صغير بسهوله جدا هيعمل لي برفريشن ويخش جوه البلب. ويفضل ان انا استخدمه مع لو سبيد، وان انا الموشن بتاعتي لما اجي اشيله براشنج ستروك، يعني كاني بعمل براشنج بمسح الكيرز، ومع لايت بالبر او اكزيال بريجر. البريجر اللي انا بعمله بسيط جدا ولازم يبقى فيه ووتر كولنت وانا شغال عشان ما يحصلش دامج ليه. طيب انا دلوقتي المفروض بشيل كل الكيرز وعملت اكسكافيشن ووصلت ان انا الهارد الساوند دنتين. بعد ما بشيل الكيرز وارد قوي انه يحصل بالب اكسبوجر، وارد قوي انه ما يحصلش بالب اكسبوجر. لو حصل دايركت بالب اكسبوجر هعمل دايركت بالب كابنج. دايركت بالب كابنج ان انا بحط الريستوراتيف ماتيريال بتاعتي دايركت على البلب. ان دايركت بالب كابنج ان انا بسيب لاير، خفت ان انا اشيلها وحاصل انه يحصل اكسبوجر، فانا سبت اللاست لاير وحطيت الريستوراتيف ماتيريال بتاعتي، وهنقول الفرق بين ده وده دلوقتي ان شاء الله. في الدايركت بالب كابنج ان هو حصل بيرفوريشن وانا شغال البالب تشامبر، والبالب اصبح ظاهر قدامي. والحاله اللي انا هتكلم فيها دلوقتي دي تروماتيك بالب اكسبوجر. تروماتيك بالب اكسبوجر وده حصل معاكم اكيد كلكم في تالتة او في رابعه، وانت شغال بعد ما خلصت الكافيتي تماما قلت لنفسك بس انا هعمل سموثنينج للكافيتي، او هعمل بوليشنج للمنطقه دي، او هعمل رافنس هنعم اللاين انجل دي عشان المعيد لما يجي يشوفها. تصادفت وانت بتعمل كده رحت خابط البلب وحصل اكسبوجر، دي بنسميه تروماتيك بالب اكسبوجر. في التروماتيك بالب اكسبوجر انا بعمل حاجه، ان انا بعمل سيلينج مع المنطقه اللي حصل فيها برفوريشن او اكسبوجر مع الكابنج ماتيريال بتاعتي. لو انتوا فاكرين الكابنج ماتيريال اللي احنا بنستخدمها في الاوبرتيف كالسيوم هيدروكسيد او MTA.
وهحطه زي ما انتم شايفين في الصورة الكالسيوم اوكسيد على المنطقة اللي انا حصل فيها اكسبوجر. ويفضل عشان خاطر ابقى مطمن ان الاكسبوجر بتاعي يكون اسيمتوماتيك يعني ايه؟ يعني البيشن جه ما اشتكاش ان هو السنه دي عامله له الم مع ساع ولا سخن ولا في اي مشكله عنده، وكان الكافيتي سيمبل خالص ومفيش مشكله، ولكن حصل تروماتيك اكسبوجر، حصل من انا اكسبوجر من التولز بتاعتي. ولازم نفرق بين تروماتيك اكسبوجر وباثولوجيكال اكسبوجر. تروماتيك اكسبوجر يعني الدنتين كان ساوند وحصل بين بوينت اكسبوجر، وفي بعض الحالات ما بيحصلش هيموريج، او لو حصل هيموريج بيبقى ايزي كنترولز، الدنيا كلها دراي وسترايل. مش باثولوجيكال اكسبوجر. باثولوجيكال اكسبوجر يعني البكتيريا اللي عملت الاكسبوجر ده والبيشن بيشتكي ان هو امبارح بالليل ما نامش من الالم بتاعه وخد انجكشن وفي الم عالي جدا جدا وفي كيرز وصل لحد البلب، ده بنسميه باثولوجيكال اكسبوجر. وفي الحاله دي انا ما بعملوش دايركت بالب كابنج، في الحاله دي انا بعمل له روت كانال تريتمنت. الدايركت بالب كابنج يفضل او الريكويرمنت بتاعته عشان اعمله يكون الحاله اسيمتوماتيك بين بوينت اكسبوجر نو هيموريج، او لو حصل هيموريج ايزي كنترول، الفيلد نفسه يكون دراي وسترايل وما يكونش باثولوجيكال اكسبوجر. لما باجي احط الكالسيوم اوكسيد زي ما انتم شايفين في الصوره بحطها بس على المنطقه اللي حصل فيها اكسبوجر او المنطقه اللي هي ديب اريا بالذات. لما كنت معيد كان في بعض الناس منكم بيعمل ميكس للكالسيوم هيدروكسيد بطريقه غريبه جدا جدا. المفروض انا باخده كالسيوم اوكسيد على الكالسيوم اوكسيد ابليكيتور، بيبقى فيه عامل دايره هو كده وبول، وباخد نقطه صغيره جدا وبعمل ابليكيشن ليها على المكان اللي حصل فيه اكسبوجر بس، ما بملاش كل الفلور. ليه يا جماعة؟ الكالسيوم اوكسيد من الماتيريال اللي هو لحد دلوقتي اكتشفوا ان هو بعد 6 شهور بيختفي تماما من الكافيتي، وما عرفوش هل هو بيدخل السيركوليشن وبيبقى مكانه سبيس. فكل ما السكنس بتاعه بيزيد معنى كده ان انت في سبيس تحت رسالة الماتيريال بتاعتك، يعني عشان كده يفضل ان هو يكون السكنس بتاعه صغير جدا وفي المنطقة اللي انت محتاجها. الكالسيوم اوكسيد بيتميز ان هو الكالاين، ان هو بيعمل ستيميوليشن للاودونت بلاست ان هي تعمل دنتين، ان هو بيولوجيكال افكت مع البلب مش اريتيشن، ما يعملش اريتيشن خالص للبلب، اهدى بكتير جدا جدا. وهو الماتيريال الوحيده مع الام تي اي اللي انا بحطه دايركت مع البلب. بعد كده بحط السيمنت ماتيريال بتاعتي واحط الفاينل ريستوراتيف ماتيريال بتاعتي. في الدايركت بالب كابنج في كاراتيريا مطلوبه مني عشان اقول ان الدايركت بالب كابنج سكسس وهيعدي. اول حاجه ان الاكسبوجر يكون بين بوينت اكسبوجر، ما يكونش ان انا شلت كل البالب تشامبر واقول ان انا هعمل دايركت بالب كابنج، ده رقم واحد. مفيش هيموريج، او لو حصل هيموريج هعمل ليه كنترول بسهوله. ما ينفعش ان الحاله حاصل فيها بليدنج كتير جدا جدا واقول ان هعمل دايركت بالب كابنج. الدنتين عند البريفري بتاعه ريبيرابل. ريبيرابل يعني ايه؟ يعني ساوند دنتين ومش كرياس دنتين. رابع حاجة ان هو ما يكونش حصل سليفري كونتامينيشن معايا، ان السليفري دخلت معايا بسهولة، يا ريت اكون مركب الرابر دام بتاعتي. خامس حاجة الانسترومنت بتاعتي سترايل عشان برضو ما تعمليش انفكشن في المكان دوا. سادس حاجة ان هو الكونديشن بتاع البلب كويس جدا، ده اعرفه ازاي؟ ان انا رقم واحد اكون شغال بكولنت، لو انا مش شغال بكولنت يبقى انا الدايركت بالب كامج بتاعي مش هيبقى سكسس وهتبقى فيه مشكله، ده رقم واحد. الحاله قبل كده ما تعرضتش لكذا فيلينج وانا بعمل دي للرقم مثلا الخمسه او السته ريفيلينج، معنى كده ان البلب في حاله يعني ميؤوس منها شويه. رقم 7 جنرال هيلث بتاعت البيشن كويسة، ما ينفعش ان الراجل ده عنده سيستميك ديزيز كتيرة جدا وديابيتك وهايبرتنشن وعنده كانسر وعنده يعني بمعنى صح الاميونيتي بتاعته كفاية قوي عليه اللي هو فيه، فمش مش هيساعدني ان يبقى سكسس الدايركت بالب كابنج بتاعي. انا بعد ما بحط الكابنج ماتيريال بتاعتي ببدأ اعمل فولو اب للبيشن وابدا اشوفه، لو هو ما اشتكاش ومفيش بين يبقى ان شاء الله الموضوع سكسس ومفيش مشكله بالنسبه لي. ولكن لو فيه بين
وفيه بين لدرجه ان هو بياخد انالجيزيك، وفيه بين لدرجه ان هو مش عارف يعيش، ما اقولوش استنى لحد ما الدنتين يتكون. لا، في الحاله دياتي بقول له تعالى، وفي الحاله دي اعمل روت كانال تريتمنت طالما فيه. في الدايركت بالب كابنج احنا قلنا ان انا بحط الماتيريال بتاعتي دايركت على البلب، ولكن في الاندايركت بالب كابنج لا، انا بحط الماتيريال بتاعتي وفي لير فاصله بينه وبين البلب. لو انا شلت اللاير دي هيحصل اكسبوجر، فانا عشان خايف انه يحصل اكسبوجر وان المشكله تبقى فيها مشكله اكبر واخش في اندو والحاله هتبقى فيها مشاكل اكبر من كده، فانا حطيت لاير من الكالسيوم اكسايد واستنيت على الراجل ده 4 اسابيع وشفت ايه الاخبار. بعد كده البيشن جه قال لي الدنيا كويسه جدا ومفيش مشكله. لو الحاله اكيوت كيرز انا هشيل جزء من الكابنج ماتيريال بتاعتي واشيل جزء من التمبري فيلنج بتاعي واحط البيز بتاعتي، واسيب الجزء اللي باقي كانه بيز واحط ريستوراتيف ماتيريال بتاعتي، وببقى مطمن لان الاكيوت كيرز بالذات بيبقى اللاست لاير بتاعته بتبقى افكتد دنتين مش انفكتد دنتين. ولكن في حالة الكرونيك كيرز لازم اشيل كل الكابنج ماتيريال واشيل كل التمبر ريستوريشن ماتيريال واشيل الجزء كمان بتاع الكيرز اللي قاعدة، لان اللير اللي قاعده دياتي بيبقى فيها دايما كيرز بكتيريا وفيها الاسيد. في الكرونيك دايما اللاست لير بيبقى فيها البكتيريا ويبقى فيها الاسيد، ولكن في الاكيوت اريا كاكيوت كيرز اللاست لير بتبقى افكتد بس. ففي الاندايركت دايركت بالب كابنج خلينا انا هفرق لكم دلوقتي بين الدايركت والاندايركت. الدايركت انا حطيت الفيلنج ماتيريال بتاعتي دايركت على البلب. في الدايركت انا في كراتيريا مطلوبه مني عشان اقول ان الدايركت ده سكسس، وبعد ما الكراتيريا دي موجوده انا حطيت الكالسيوم اوكسايد او حطيت الام تي اي، وبعد كده هحط السيمنت وهحط الفيلنج الفاينل ريستوراتيف ماتيريال بتاعتي، وهعمل فولو اب للبيشن. البيشن اشتكى ولا قال ان في بين، يبقى في الحاله ديت الحاله للاسف هتخش روت كانال تريتمنت. البيشن ما اشتكاش، ودي ربنا بيسترها كتير جدا مع حالات كتيره جدا، يبقى الحاله سكسس والموضوع عدى. طيب ده بالنسبه للدايركت. الاندايركت بقى، الاندايركت انا لو شلت اللاست لاير هيحصل اكسبوجر، فانا خايف انه يحصل اكسبوجر فحطيت كالسيوم اوكسايد وحطيت تمبري فيلنج ماتيريال، وقلت للمريض تعالى لي بعد 4 اسابيع او بعد شهرين. البيشن جاي لي فعلا بعد شهرين قال لي انا كويس جدا ومفيش الم والدنيا كويسه. في الحاله دي لو انا الحاله بتاعتي كانت اكيوت هشيل جزء من التمبري فيلنج واحط الفاينل ريستوراتيف ماتيريال بتاعتي. يعني مفيش داعي ان انا اشيل الكابنج ماتيريال بتاعتي. ليه؟ على اساس ان اللاست لاير في الاكيوت كيرز بتبقى افكتد دنتين ما فيهاش بكتيريا. طيب لو انا قلقان وكنت في حاله دياتي مش عارف هي اكيوت ولا كرونيك وعايز اعملها انها اساس كرونيك وخايف منها، يبقى في الحاله دي اشيل التمبري فيلنج بتاعي كله واشيل الكابنج ماتيريال بتاعتي كلها واشيل اللاست لاير عشان دي انفكتد وانا قلقان منها، واعامل الحاله على اساس ان هي كرونيك. وشلت اللاست لاير، شلت اللاست لاير وما حصلش اكسبوجر، ابدا احط لاير من الكالسيوم اوكسايد واحط السيمنت ماتيريال واحط الفاينل ريستوراتيف ماتيريال بتاعتي، وكده الحاله ان شاء الله سكسس. طب شلت اللاست لاير وحصل اكسبوجر، يبقى قدامي حلين. لا اما ان انا اعملها كدايركت بالب كابنج واحط كالسيوم هيدروكسيد واحط تمب سيمنت واحط فاينل ريستوراتيف ماتيريال بتاعتي واعمل فولو اب للبيشن واشوف هل هي اشتكى يبقى ادخلها اندو ولا ما اشتكاش والموضوع سكسس. او الحل التاني ان انا ابدا اعامل حاله على اساس روت كانال تريتمنت، خاصه ان البيشن بيشتكي ان هو ما كانش مرتاح مع الساعه والسخن وكان في ساين وسيمتوم تقول ان هو في بالب ديجنريشن وعاملها كروت كانال تريتمنت. في الاندايركت بالب كابنج برضو بعد ما شلت الكابنج ماتيريال بتاعتي لو حصل اكسبوجر، دي السلايد الاخيره زي ما انا شرحتها من شويه، لو حصل اكسبوجر للبلب لا اما اعملها دايركت بالب كابنج او اعمل روت كانال تريتمنت. التريتمنت بلان اوف ميتريتد توث
can be classified according to number 1 position of tooth in dental arch. الميوتيليتد توث ممكن تبقى anterior وممكن تبقى posterior. لو هي anterior يبقى التريتمنت بلان بتاعتنا هيبقى لا اما direct composite resin restoration او indirect ceramics سواء veneer او crown او indirect porcelain crown. ممكن الموتيليتد توث او البادلي بروكن داون توث بوستيرور، فلو بوستيرور توث هيبقى اللاين بتاع التريتمنت بتاعنا لا اما هيبقى امالجم ريستوريشن او كومبوزيت او اكسترا او انترا كورونال ريستوريشن. اكسترا كورونال ريستوريشن زي الاولي، انترا كورونال ريستوريشن زي الالي، او ممكن تبقى فول كفرج بالانواع بتاعته سواء سيراميك او بورسلين او كات كام او ايا كان النوع بتاعه. او طريقه تانية ممكن نقسم التريتمنت بلان بتاع الميتوليتد توث اكوردنج تو لتايب اوف ريستوريشن، لا اما دايركت ريستوريشن لا اما اندايركت ريستوريشن. دايركت ريستوريشن زي الامالجم ريستوريشن سواء بوندد امالجم او نوت بوندد امالجم، والكومبوزيت ريستوريشن والجلاس ايونومر بالانواع بتاعته سواء كونفنشنال جلاس ايونومر او ريزن رينفورسد جلاس ايونومر او كومبومير او السيرفر رينفورسد جلاس ايونومر. اندايركت ريستوريشن زي الكاست جولد ريستوريشن الالي والاولي، والاندايركت كومبوزيت ريستوريشن والبورسلين الي او السيرومير الي او السيريك سيستم الي او الكات كام الي، واخيرا الفول كفرج بالانواع بتاعته سواء هي بورسلين او كات كام او سيراميك او زيركونيا. بالنسبه للكاست اولي او اللي ريستوريشن انديكيشن بتاعتها بستخدمها في حالات البادلي بروكن داون توث ويز انتاكت باكال اند لينجوال كاسب، وبستخدمها في حاله لو الحاله ديتي ام او دي ريستوريشن ولكن معاها وايد اسمس، يعني المنطقه بتاعت البروكسيمال كونتاكت دي وايد جدا ومش هعرف اعمل ان انا اعوضها بدايركت فيلينج ريستوريشن. طيب بالنسبه للفول كفرج كراون انا الانديكيشن بتاعته اللي هو بادلي بروكن داون توث، ولما تكون مفيش ولا واحده من وسط الماتيريال اقدر اعوض بيها المناطق اللي هي فقدت معايا، او في حاله لو هي ميتوليتد توث مع شورت اوكلوزو جينجيفال هايت مش عارف اجيب ريتنشن كويس، او ميتوليتد توث وعايز اعمل ليها سبلنتنج عشان برودنتال ديزيز مع النيبرنج او الادجيسنت اللي جنبها، او روتيتد توث او تلتد او مال بوزد توث. في الحاله دي استخدم الميتوليتد توث في التريتمنت بتاعتها او البادلي بروكن داون توث في التريتمنت بتاعتها بتختلف تماما عن الكونفنشنال كارياس توث. الميتوليتد توث بتحتاج additions means of resistance and retention، وهنتكلم واحده واحده عنهم دلوقتي. طبعا البوستيرور بالذات بتبقى مشكله البوستيرور ان هي عليها كميه ستريس عاليه جدا جدا جدا، فلازم نربط او نخلي في علاقه بين كميه التوث ستراكشر اللي موجوده وكميه الاستريس اللي هتنزل على الجزء اللي موجود من التوث ستراكشر. كل ما يكون المناطق طبعا كلنا عارفين اللي هي هاي ستريس بيرنج اريا زي الاكزيال انجل بتاع التوث ستراكشر، القصب، المارجن ريدج، فالريستوريشن في المناطق دي المفروض انا بحاول على قد ما اقدر لو انا بعمل ريستوريشن للمناطق دي ابعدها شويه عن الاستريس، اخلي الاستريس نازل عليها اقل شويه، يعني اخليها اندر اوكلوجن شويه. وبرضو عندنا الجزء اللي باقي من التو ستراكشر لو هو ويك ده مهم بالنسبه لي ان انا اعمل له بروتكشن، وده one of means of resistance. اعمل له بروتكشن ليه؟ عشان احميه انه ما يحصلوش فراكشر. دي طريقه من طرق الريزيستنس فورم عندنا. وبرضه في الميتولوجي توث الجنجفال مارجن لوكيشن وعلاقته مع البرودنشيوم لازم اقيمها، وعلى اساسها المفروض اشوف هل حصل جنجفال ديستراكشن ومكانها فين، هل هي سب جنجفال ولا سوبرا جنجفال، واللينس بتاع والويتس واللينس بتاع الاتاتش جنجفال قد ايه، وبحاول على قد ما اقدر ان انا ما اعملش تشينج في البرودنشيوم نفسه. ولكن لو الجنجفال تيشو حصل ليه هايبر بلاستيك او حصل ليه جروس زياده فالمفروض ان انا بعمل جنجفكتومي في الحاله دي. الفاكتور افكتنج على السلكشن اوف ريزيستنت اند ريتنشن مينز، في عندنا كذا فاكتور بيأثروا لي على المينز بتاعت اللي انا هستخدمها في الريزيستنت والريتنشن فورم.
رقم واحد، تايب اوف ريستوراتيف ماتيريال اللي انا استخدمها، هل هي دايركت ولا اندايركت، وكل واحده ولها ما لها وعليها ما عليها في الريزيستنت والريتنشن فورم. نمبر اوف ميسنج وول، كم وول عندي ميسنج، واحد ولا اتنين، هل هي ام او دي، هل هي ام او دي مع باكل ولينجوال اكستنشن. تالت حاجه الافيلابل اماونت بتاع ريميننج تو ستراكشر، الكميه اللي باقيه قد ايه، وهقدر اجيب منها ريتنشن وريزيستنت فورم كويس ولا لا. رابع حاجه الاستيتيك ديمايند بتاعي، هل لما اعمل ريستوراتيف ماتيريال هتديني استيتيك برضو كويس ولا لا، افضل ليا ان اعمل كراون احسن. خامس حاجه الفيتاليتي، البالب فيتاليتي، السنه لو فيتال بتديني مينز اوف ريزيستنت وريتنشن حلوه جدا جدا، وبستفيد بالجريبنج اكشن بتاع الدنتين، وبرضو بستفيد بان هو الاسيد اتش والبوند بتاعي بيبقى افضل بكتير جدا من النون فايتال. ولكن لو السنه نون فايتال، ميزه بالنسبه لي ان انا اعمل بوست، ان انا اجيب مينز اوف ريتنشن بتاعتي من الروت، من الجاتا بيركا، اشيل جاتا بيركا واحط رسوله الماتيريال مكانها. ولكن عيبها ان انا الجريبنج اكشن بتاع الدنتين مش موجود، ده كان ميزه في الفايتال. الحاجه التانية ان في اكسسيف دي هايدريشن طبعا. الحاجه التانية ان هو في النون فايتال برضو الاسيد اتش والبوند بيبقى اقل شويه من الفايتال. واخيرا نوع الاوكلوجن، هل السنه التو ستراكشر ديت عشان وصلت ان هي بادلي ديكي قصادها فوق موجوده في تو ستراكشر برضو تعمل لي اوكلوجن وستريس عالي جدا، ولا مفيش قصادها ستريس خالص ولا فرصه هتنزل عليها من فوق، وعشان كده اي ماتيريال هحطها هتمسك وهتعيش فتره طويله جدا. كل ده بيأثر عليا في المينز اوف ريزيستنت اند ريتنشن فورم. المينز اوف ريزيستنت اند ريتنشن فورم هنبدا نتكلم عن كل واحد منهم واحد واحد دلوقتي. اول حاجه البروكسيمال اكزال جروف، ده مينز اوف ريتنشن اكتر، ده بنستخدمه في حاله الامالجم كافيتي، بيبقى في الاكزال وول بالذات، بيبقى دايما بيبدا من الجنجفو اكزال لاين انجل ويمتد على طول الاكزيال وول لحد ما يوصل لحد نهايه الاكزيال وول، لحد ما يوصل اكزيو بالبال لاين انجل. بيبقى ناحيه البكل واللينجوال لاين انجل زي ما انتم شايفين في الصوره، الفيشر بير ناحيه البكل واللينجوال سيرفيس. وفي الكاست جولد او في الكاست ريستوريشن عامه بيمتد معايا على الاكزيال وول لحد ما يوصل للكيفو سيرفيس انجل فوق. يعني في الامالجم بيبقى على الاكزيال وول بس، ويبقى باكل ولينجوال بس. ولكن في الكاست جولد ريستوريشن بيبقى باكل ولينجوال بس ويبقى على الاكزيال وول ولكن يمتد ما ينتهيش عند الاكزيال وول، لا بيمتد لحد الكيفو سيرفيس انجل فوق. الفانكشن بتاعته هو بيمنع ان يحصل بروكسيمال ديسبيسمنت للريستوراتيف ماتيريال بتاعتي. والجروف دوا نوت اكستندد في الامالجم عن لحد الكيفو سيرفيس انجل. ليه؟ لانه لو اكستندد عملنا له اكستنشن في لحد الكيفو سيرفيس انجل زي ما عملنا في الكاست، هيعمل ستريس كونسنتريشن وميركوري اكيوميوليشن عند الاكزيو جنجيفال لاين انجل، ويحصل ويكننج للامالجم في المنطقه دي ويحصل فراكشر بسهوله فيه. الاكزيال جروف ده ممكن يبقى فيرتيكال وممكن يبقى هوريزونتال. فيرتيكال امتى؟ فيرتيكال في حالات اللي هي بتبقى كلاس 2 بالذات، بيبقى ناحيه الفيشيال واللينجوال اسبكت بتاعه الروستراتيف بتاع التوس ستراكشر، وده بيزود الريتنشن بتاع البروكسيمال. ويبقى هوريزونتال في حالات الكلاس 3 والكلاس 5 بالذات، بيبقى دايما بنحضره في الروف نفسه، بنسميه هوريزونتال جروف، ده الاكزيال جروف. تاني شكل بالنسبه لنا حاجه اسمها سكيرت. السكيرت ده عباره عن بريبريشن انا بعمله في حاله الكاست جولد ريستوريشن. الفكره بتاعته ان انا بعمل اكستنشن للبريبريشن بتاعي around some if not all التوس ستراكشر او اللاين انجل بتاع التوس ستراكشر. يعني السكيرت ده هو عباره عن بريبريشن بمتد بيه حوالين كل اللاين انجل او بعض من اللاين انجل بتاع التو ستراكشر. الفكره بتاعته ان هو بيعمل اكتر ريزيستنس، بيعمل بروتكشن للجزء الباقي من التو ستراكشر زي ما انتم شايفين في الصوره بتاعتنا والسهم اللي احنا مشاورين عليه. السكيرت ده عباره عن بريبريشن انا بعمله اكستند للبريبريشن بتاعي
around some if not all line angle of the two structure، وبخلي الكاست ريستوريشن بالذات بتطلع في المكان ده وتقفل مع التو ستراكشر زي ما انتم شايفين، وده بيديني ريزيستنت للتو ستراكشر، بيمنع انه يحصل فراكشر ليها بسهوله. في حاجه تانية اسمها كف. الكف دي عباره عن سمول ريتنتيف اندنتيشن، بعملها بالراوند هيد، بالراوند بير، بالهيد نفسها بتاعت الراوند بير. بعمل انسيرشن في المكان اللي انا بشاور عليه زي ما انتم شايفين، الهيد نفسها انسيرت في المكان ده وتعمل لي ريتنشن. ده وان اوف مينز اوف ريتنشن ولكن ليست ريزيستنس. بعد كده في حاجه عندنا اسمها سلوت. السلوت ده عباره عن هورزونتال جروف، بعمله في مناطق الجنجفال فلور، بستخدم معاه بعمله بالانفرتد بير. الدبس بتاعه بيبقى 0.5 ملم، واللينس بتاعه ممكن يوصل ل 1 ملم او اكتر، ويبقى على شكل يو شيب في الفلور بتاع الكافيتي نفسه زي ما انتم شايفين في الصوره معايا. وفي فرق بين الهوريزونتال اكزيال جروف والسلوت اللي هو هوريزونتال جروف. الاكزيال جروف اللي انا بعمله هوريزونتال ده بعمله في كلاس 3 وبعمله في كلاس 5 زي ما احنا قلنا قبل كده، ولكن السلوت انا بعمله دايما في الحاله بدل ديكي زي ما انتم شايفين في الصوره، تو قصب مش موجودين، وبعمله دايما في البوستيرور توس، وبعمله بالانفيرتد بير، ويبقى الدبس بتاعه 0.5 ملم، ولكن اللينس بتاعه ممكن من 1 لاكتر مليمتر، ويبقى يو شيب. ادفانتج بتاعت السلوت ان هو بيعمل ريتنشن للامالجم في المناطق بتاعته اكتر من البنز، يعني بيديني ريتنشن اكتر من البند ريتند امالجم. والسلوت برضو اقل ان هو يعمل برفوريشن. البنز ممكن يعمل لي برفوريشن بسهوله جدا، برفوريشن يعني ان هو ممكن يخترق البرودونشيوم او يخترق البلب، ده البنز، ولكن السلوت لا، مش بسهوله يعمل لي كده. عيب السلوت ان هو مور توث ديستركتيف، مور توث ريدكشن، بخلاف البنز. البنز انا ما بشيلش حاجه من التو ستراكشر، وهنشوف الشكل بتاعه دلوقتي. البنز، البنز ده one of means of resistance and retention form. البنز ده انا لما باجي اركبه بحتاج حاجتين، حاجه اسمها دريل عشان اعمل بيها دريلينج او هول للبنز زي ما انتم شايفين في الصوره اللي في الوسط، في منطقه فيها هول، ده انا بعملها بالدريل اللي بستخدمه للبنز. الحاجه التانية اسمها بنز. البنز ده بركبه في الهول اللي انا عملته. انا لما بروح بشتري من الشركه بقول له انا عايز علبه بنز، بيبعت لي واحد دريل من دول وبيبعت لي 10 بنز معاه. الدريل ده بستخدمه عشان اعمل هول، اعمل فتحه بس اللي هيخش فيها البنز. البنز انا بدخله في الفتحه اللي انا عملتها، واقعد اعمل له سكرو وبلفه بطريقه معينه. بعد ما بيلف وبيوصل 2 مللي جوه التو ستراكشر بيبدا يكسر ويسيب 2 مللي بره التو ستراكشر، يعني في 2 مللي منه دخلوا جوه التو ستراكشر عملوا لي ريتنشن جوه كويس جدا، وفي 2 مللي اصبحوا بره التو ستراكشر زي ما انتم شايفين في الصوره الثالثه. الاتنين مللي اللي بره التو ستراكشر دول بيساعدوني ان هو يمسكوا الريستراتيف ماتيريال بتاعتي، وبيساعدوني ان هو ما يحصلش ان هي الماتيريال بتاعتي تقع بسهوله خالص في المكان ده. ده البنز. البنز بيديني ريزيستنت وريتنشن. ادفانتج بتاعت البنز مور كونزرفتيف على التو ستراكشر، بيديني ريزيستنس وريتنشن فورم كويس جدا، ايكونوميك، بيتعمل في وان فيزيت. عيبه ان هو ممكن يحصل دنتين مايكرو فراكشر، عيبه ان هو ممكن يحصل مايكرو ليكج حواليه، عيبه الاخير ان هو بيعمل ممكن بسهوله جدا يحصل لي برفوريشن في البرودنشيال في البرودنتال ليجامنت نفسه لو انا ما عنديش سكيل او اكسبيرينس كويس بيه، وممكن يعمل لي برفوريشن في البلب نفسه ويخلي التو ستراكشر تتحول من فيتال الى نون فيتال، وده مشكله معايا. الفرق بين البنز والسلوت رقم واحد، السلوت مور تو ستراكشر ريموفال، مور ديستركتيف تو ستراكشر، ولكن البنز لا. السلوت ممكن يعمل لي مايكرو فراكشر، لا ما يعمليش مايكرو فراكشر خالص، ولكن البنز ممكن يعمل مايكرو فراكشر. السلوت ما يعمليش انفلاميشن او للبلب او ما يعمليش مشكله مع البلب خالص، ولكن البنز يعمل مشكله مع البلب، وممكن يعمل برفوريشن كمان في البلب او برفوريشن في البرودكت.
في حاجة عندنا اسمها ريفيرس بيفل. لو انتوا فاكرين في الفاندامنتال اللي احنا خدناها في سنة تانية، في حاجة اسمها ريفيرس بيفل. الريفيرس بيفل ده عبارة عن بيفل انا بعمله في الكاست جولد روستريشن عشان امنع ان يحصل بروكسيمال ديسبيسمنت للكاست روستريشن بتاعتي. زي ما انتوا شايفين في الشكل معانا، في بيفل ناحية عند الجنجفال وول ناحية البروكسيمال سيرفيس بالذات، ده بنسميه ريفيرس بيفل. بعد كده هنتكلم عن حاجة اسمها كاسب كابنج او كاسب ريدكشن او كاسب تابنج. لو انتوا فاكرين، ده لما بيكون في التو ستراكشر مور ديستركتيف او مور اكستنسيف كيرز، والكاسب اصبح اندر ماين، او الكاسب اصبح اللينس بتاعه اكتر كتير من الويتس، فبالحالة دي احنا بنسمي الكاسب ده اندر ماين. وده بيحصل كتير جدا مع حالات التوس اللي هي ميوتيلوتد توس او البادلي بروكن داون توس. في الحالة دي لازم اشيل نص القصب. دي قاعدة عندنا، المفروض لما بيصبح اللينس بتاع القصب اعلى من الويتس او اكبر من الويتس، يبقى في الحالة دي لازم اشيل نص القصب وابدا اعوضه بروستراتيف ماتيريال بتاعتي. طب ليه انا بعمل كده؟ لان انا لو ما عملتش كده وحطيت الريستوراتيف ماتيريال بتاعتي والراجل ده في فورس نازله من فوق وهتخبط وهتكسر معايا، وارد قوي ان القصب يحصل له فراكشر. ولما يحصل فراكشر انا مش عارف الفراكشر اللي هيحصل ده حدوده فين، فانا اعمل فراكشر انا بايدي افضل، واعمل بيلدينج او كابنج بالماتيريال بتاعتي وابني القصب تاني وارجعه احسن، بدل ما البيشن يروح واول ما يبدا ياكل عليه يروح كاسر التو ستراكشر وتحصل مشكله. عيب الكاسب ريدكشن ده ان انا عملت ريدكشن للكاسب، وبالتالي هيقلل المينز بتاعت الريتنشن بتاعتي، لانه قلل اللينس بتاع اللونجيتودينال وولز نفسه. ولكن هبدا اعالجها ازاي؟ هنقول واحده واحده دلوقتي برضو. زي ما انتم شايفين في الصوره هنا، دي صوره ما فيهاش الا كاسب واحد بس موجود اللي هو ناحيه البقل، ولكن في 3 كاسب اتشالوا تماما. انا ببدا احط الباند بتاعتي، وابدا احط الرسولات الماتيريال بتاعتي للامالجم زي ما انتم شايفين، وابدا اعمل كوندنسيشن كويس جدا جدا، وابني القصبات بتاعتي زي ما انتم شايفين في اخر صوره. المفروض الامالجم يظهر معايا بالشكل والصوره دي. في القصب لما بشيله بطريقتين. لا اما اشيله بطريقه رقم واحد زي ما انتم شايفين في الصوره رقم واحد، ان انا اشيله واخلي المكان بتاعه فلات، وفي الحاله دي انا هعوض الريستوراتيف ماتيريال بتاعتي دايما في الحاله دي تكون امالجم ريستوراتيف ماتيريال، امالجم او كومبوزيت. طيب في الحاله رقم 2 انا بشيله واعمل بيفل ناحيه الاكسترنال سيرفيس وبنسميه كاونتر بيفل. الكاونتر بيفل الميزه بتاعته ان هو بيخلي الماتيريال بتاعتي اللي هي اندايركت ريستريشن اللي انا هستخدمها في الحاله دي متغطيه جزء من القصب الناحيه التانية، وبالتالي هتعمل لي ريزيستنت فورم، يعني هتحمي لي القصب ان هو ما يحصلوش فراكشر. فالكاونتر بيفل ده انا بعمله عشان ريزيستنت فورم، عشان يعمل لي ريزيستنت للجزء الباقي من القصب. وبعمله في حالات الاندايركت ريستوريشن زي ما انتم شايفين في حالات الكاست ريستوريشن في الصوره، ان انا شلت جزء من القصب، ولكن ما بشيلوش فلات زي الامالجم او الكومبوزيت، لا بشيله وبعمل له كاونتر بيلفل الناحيه الثانيه وعلى اساسه بفنش الاندايركت ريستوراتيف ماتيريال بتاعتي في سن مارجن في المنطقه دي وتحميهولي. في حالات الميوتيليتد توث، في حاله لما تكون اكستنسيف كيريز والسنه فايتال او نون فايتال، بيبقى الحل الامثل ليا بالنسبه لنا البير ريتند ريستوريشن. والبير ريتند ريستوريشن المفروض كل الناس تبقى عارفه ازاي تعمله، لان بامانه في العياده بتيجي حالات كتيره جدا جدا ما ينفعش تعمل كراون، ما ينفعش تعمل بوست، محتاج another means of resistant and retention form. فالمفروض سيادتك تبقى عارف البين والطريقه ان انت ازاي تركب البنز ازاي، وازاي الفانكشن بتاعته. فالمفروض كلكم يا ريت ننتبه مع بعض وهنشوف مع بعض ازاي نركب بنز. ويا ريت حد منكم يجيبه في العياده، ونخلي حد من المعيدين كلهم بسم الله ما شاء الله بيعرفوا يعملوه يركبوا قدامكم، وتعرف ايه الفانكشن بتاعت البنز وبيتركب ازاي، وهتستفيد منه فعلا في العياده بصوره كبيره جدا جدا.
الانديكيشن بتاعت البنز بيديني ريزيستنت وريتنشن فورم عالي جدا جدا جدا، بيعمل رينفورس للويك تو ستراكشر وللروستروشن. استخدامات البنز في حالات لارج سيرفايكال ليجن، في حالات لو حصل فراكشر في 1 او 2 او 3 كاز بتاع البوستيريور تيس، في حالة لو اكستنسيف كلاس 2 with inadequate proximal box، في حالة هوبلوس توز فور كور كونستراكشن، في حالة لو حصل فراكشر في المنطقة بتاعت الانسايزر بتاع الانتيرو تيس، ودي اكيد حد منكم شاف الحالات دي كتير جدا، ان هو الانسايزر انجل نفسها حصل فيها فراكشر بتاع كلاس 4، والمريض يقول لك انا رحت لكذا دكتور يعني بسهوله جدا يحط ريستراتيف ماتيريال بتوعه بسهوله جدا. فالبينز بيبقى حل امثل في المناطق دي، لانه فعلا بيعالج الحالات دي وبتمسك بصوره كبيره جدا، وافضل ليك وافضل للبيشن بدل ما تدخله وتعمل له كراون. طبعا البينز اول حاجه زي ما احنا قلنا من شويه بنعمل حاجه اسمها بين هول، زي ما انتم شايفين السهم بيشاور عليها، بعملها بالدريل، وبعد كده بركب البنز نفسه جوه البين هولز دي، وببدا اعمل انسيرشن ليه والفه بطريقه معينه فبيمسك ويحصل ريزيستنس فيه، وبعد كده يعمل فراكشر ويفصل عند المنطقه اللي هي البلاستيك الزرقاء دي، وهنشوف دلوقتي شكل ليه دلوقتي. ادي احنا بعد ما خلصت الكافيتي خالص وحطيت كمان السيمنت بيز بتاعتي، ببدأ اعمل الهولز وركبت البنز نفسه، والبنز زي ما انتم شايفين جزء منه حصل له انسرشن جوه التو ستراكشر وجزء بره في الريستوريشن، وبعد كده بيفصل من المنطقه من التولز اللي انا بركبه بيها. اول ما بيحصل ريزيستنس وانت بتعمل سكرو ليه وبتعمل ريتنشن انسرشن ليه وبتبدا تلف، هو بيبدا يلف معاك. اول ما يبدا يحصل انسرشن ويبدا يحصل شويه ريزيستنس ويقف، يبدا يروح فاصل وسايب جزء منه بره، هيبقى في الريستوريشن عشان يعمل ريتنشن معاك للريستوريتيف. الفكره بتاعت البينز، انا في الاول بعد ما بخلص الحلقه بتاعته واشيل كل الكيريز واشيل كل الاندرماين انامل والدنتين فلور يبقى ساوند، ببدا احط البينز في المناطق اللي هي انا متوقع لها ان هي فيها ستريس عالي جدا جدا، خاصة مناطق المارجن ريدج او الكاسب تيب او اللاين انجل بالذات. كل المناطق دي بيبقى عليها ستريس عالي جدا، فانا بركب البينز في المناطق دي. التو ستراكشر ممكن تاخد كام بينز؟ لو سنة واحدة ممكن تاخد 1 بينز، ممكن توصل ل6 بينز. كل ميسنج كاسب بيحتاج بينز، وكل مارجن ريدج بتحتاج بينز، وبالتالي لو هم 4 كاسب ممكن توصل ل4 بينز، ولو 2 مارجن ريدج يبقى 2 بينز، يبقى توصل ل6 بينز لو انا محتاج اقدر يعني عدد زيادة من البينز. الفاكتور اللي بتساعدني على المناطق اللي انا بختارها بحط فيها البين هول وعلى اساسها هحط فيها البينز، ان انا لازم ابقى عارف النورمال اناتومي بتاع البلب والاكسترنال سيرفيس بتاع التو ستراكشر، وعارف المسافه اللي بين الاثنين والدايركشن بتاع الاكسترنال سيرفيس بتاع التو ستراكشر. المفروض ان انا واخد اكس راي وعارف شكل التو ستراكشر والانكلاينيشن بتاعتها، والبرودنتال بروب امشيه على اكسترنال سيرفيس عشان اشوف برضو الانكلاينيشن بتاع التو ستراكشر، وابقى عارف الايج بتاع البيشنت ده عشان ما اعملش بورفريشن في البلب. مهم جدا بالنسبه لي وانا بعمل البينز ان انا ما اعملش بورفريشن في حاجتين، في البلب وفي البرودنتال ليجامنت نفسه، لان دول هيعملوا له مشاكل، وعشان كده الناس كلها بتخاف ان هو تركب البينز. فوانس ان انت عرفت الاناتومي بتاع الحاجات دي كويس، مش هيحصل معاك برفوريشن بسهوله خالص، ودي هنقولها في الكومبليكيشن بتاعه البينز. طيب البين هولز اللوكيشن بتاعها دايما بتبقى موجوده في المناطق اللي هي عليها ستريس كتير جدا جدا، زي ما قلنا الكاسب تيب والمارجن ريدج واللاين انجل، ودايما بتبقى في الهاف واي بتوين البالب والدنتو انامل جانكشن، او بين البالب والاكسترنال سيرفيس. المهم قوي ان هي البين هولز دي تبقى في الدنتين، بعيدة عن الدنتين انامل جانكشن 0.5، ما تبقاش في الانامل خالص، لان الانامل اندر بسهوله جدا يحصل فيه اندر ماير، وبسهوله جدا يحصل فيه فراكشر وكراك في المناطق ديت، فلازم البين هول تبقى في الدنتين. دايما تكون البين هول دي بارل تو الاكسترنال سيرفيس بتاع التو ستراكشر، ويشترط ان البين هولز دول
ما يكونوش بارل لبعضيهم، كل واحده في اتجاه دايركشن مختلف للتاني. لو انا هعمل كذا واحده بين هولز ما يبقوش بارل لبعض، لان هم لو بارل لبعض مش هيعملوا ريتنشن كويس جدا للريستوراتيف ماتيريال بتاعتي، لانه على اساس البين هولز ده البينز نفسه بيدخل جوه البين هول، ولو هما بارل لبعض هيبقى البين نفسه هيبقى بارل لبعضيهم برضه، وبالطريقه دي الريستوراتيف ماتيريال بسهوله تقدر تطلع من المكان بتاعها. فيفضل تكون البين هولز دي مش بارل لبعضيها لو انا هعمل كذا واحد. ده رقم واحد. البين هولز دايما تكون في الدنتين. ده رقم اتنين. رقم تلاتة، تكون بعيدة عن الدنتين ونورمال جانكشن على الاقل 0.5. رقم أربعة، تكون في الميد واي أو في المنطقة بتوين البالب والإكسترنال سيرفيس، أو بتوين الإكسترنال البالب والدنتين نورمال جانكشن. تكون في مناطق الكاسب تيب والمارجر ريدج واللاين أنجل. زي ما انتم شايفين ادي اتنين بين هولز راكبين. اظن لما تشوفوهم في الصوره، واظن لما يتحط عليهم ريستوراتيف ماتيريال هيمسكوا ريستوراتيف ماتيريال بصوره عاليه جدا جدا، مش بسهوله الفيلنج ماتيريال بتاعتي تقع بسهوله. وزي ما انتم شايفين في الصوره البين مش بارل لبعضيهم، ده بالعكس كل واحد منهم في دايركشن غير التاني خالص عشان يمسك الريستوراتيف ماتيريال بتاعتي. ادي شايفين كده بعد ما اتحط الامالجم. لو انتوا يا ريت الامالجم بتاعنا كلنا يطلع بنفس الطريقه وبنفس الصوره. اظن الامالجم في الحاله زي دي يعيش بسم الله ما شاء الله وقت كويس جدا جدا، مش بسهوله يقع مننا. ده انا لو ركبت 3 بين هولز بس هنا دول بارل لبعضيهم، الريتنشن بتاعهم هيبقى اقل بكتير جدا جدا. المفروض ان انا بعملهم بدايركشن كل واحد منهم يبقى في اتجاه، او ان انا اتغلب على النقطه دي لو انا حصل منه وعملت انسيرشن ليهم كده، ان انا بتني البنز نفسه بطريقه معينه في اتجاه تاني مختلف عن التاني، بحيث اعمل لوك للرصاصات الماتيريال بتاعتي. لما باجي اعمل بندنج للبنز بعمله بفورك شوكة معينة بركبها عليه وبدوس في اي اتجاه انا عايزه، بيحصل ان هو بيتعمل له بندنج وبيمسك الرصاصات الماتيريال بالطريقة اللي انا عايزها. وده بامانة بيديني ريتنشن فوق الوصف للرصاصات الماتيريال. دي طبعا حالة زي ما انتم شايفين في الصورة متركب فيها 4 بنز، وكل واحد في اتجاه مختلف عن التاني، ده عشان يعمل لي ريتنشن للرصاصات الماتيريال بتاعتي. وهتشوفوا شكل الرصاصات الماتيريال بتاعتي بعد ما خلصتها خالص. ال4 بينز كل واحد في دايركشن غير التاني خالص. كده ببدأ احط الرصاصات الماتيريال واعمل كوندنسيشن كويس، وبعد كده بفنش الامالجم بتاعنا زي ما انتم شايفين في الصورة. اكيد في فرق كتير جدا جدا. الحالات دي احيانا سيادتك تبقى محتاجها، البيشن مش ما يعرفش يعمل كراون، او البيشن لظروف ما او لاخرى مسافر وعايز يخلص الشغل النهارده، وعايز برضو حاجة تسند معاه تقدر يستحمل. فانت محتاج ان انت تعرف عن البنز كتير، فياريت كلنا ما يبقاش في مشكلة عندنا في النقطة دي. واخيرا هنبدأ نتكلم عن انواع البنز، ودي ان شاء الله هنخليها في المحاضرة اللي جاية بإذن الله تعالى. ان هم في 3 انواع من عندنا من البنز، ان شاء الله نتكلم عنهم باستفاضة في الاسبوع اللي جاي ان شاء الله. السلام عليكم.